عسلامة عسلامة. اليوم فطورنا نواصر بالعلوش مفورة ومجمرة من بعد كيما تشوفوها. طابت في حقها كل كعبة وحدها، وإن شاء الله تجربوها تطلع لكم باهية. وكان عجبتكم الريسيت متاعنا متاع اليوم اشتركوا في القناة وحطوا جيم وفعلوا الجرس باش يجيكم كل جديد. توا ندخلوا نشوفوا اللوازم الكل وطريقة التحضير. توا باش نشوفوا اللوازم نتاع النواصر نتاعنا شنو يلزمنا. انا قلت لكم اخترت باش نطيبها بالعلوش، خديت طرفين لحم علوش كما تشوفوا طرفين باهين. نستحق زاده كيلة نتاعي نتاع الزيت، انا نطيب بزيت زيتونه، كيلة زيت زيتونه. نستحق زاده عندي هذايا البصل الاخضر، خديت بصلتين بصل الاخضر هذايا موجود توا في الشتاء. قرنين فلفل باش نحطهم في الاخر، كعبتين طماطم، انا ديما نحب نطيب الطماطم الكعب، طماط فريش. كيف نستحق كعبتين بطاطا صغيرين، كعبتين عرقين سفناريا كيما تشوفوا، عرقين سفناريا. عندي زاده 100 غرام حمص، هذا حمص منفخ باش نطيبه بالمسبق في الماء كالعاده. للفاح شنو يلزمنا؟ خذيت زوز مغارف طماط كونسونطري، طماطم معجونه، طماطم الحكه، زوز مغارف مقببين باهين، مغارف نتاع ماكله. عندي مغرفه صغيره هريسه عربي كيف مليانه بالقدا، مغرفه صغيره. عندي مغرفه صغيره ملح، شطر مغرفه فلفل اكحل، شطر مغرفه كركم، مغرفه بابريكا مغرفه صغيره، هذوما مغارف صغار الكل. مغرفه صغيره بابريكا هو فلفل زينه، 3 سنون ثوم، 3 سنون ثوم، 3 غوز داي، ورقتين رند. للنواصر اللي باش نفورها نستحق رطل نواصر، هذا نواصر نتاع السوق، رطل نواصر، شطر مغرفه ملح، شطر فنجان زيت زيتونه، نتوما طيبوا بالزيت اللي مستانسين تطيبوا بيه. وهذايا عندي شويه سمن في الاخر باش تطيب، باش نعمل لها مغرفه صغيره سمن باش نحلها فيها. وتوا نبداو بسم الله. حطيت الحمص يتسمط هكا بجنب، وشعلت على الطنجره نخليها تسخن شويه. توا باش نحط الزيت نتاعي بسم الله، باش نقص البصلتين الخضر. بيان سور قشرتهم وغسلتهم بالقدا البصل، قصهم ديريكتومون. كان عندكم البصل المدور هذاك الابيض خذوا بصله متوسطه، خلي البصل يذبل شويه. دقيقتين 3 هكاكا. توا باش نحط اللحم يتقلى مع البصل بسم الله. طوح اللحم ديريكتومون طنجرة، هذاك الملح، هذايا الكركم، شطر مغرفة الفلفل اكحل. يقعد الفلفل احمر ما نحطوهش توا خاطر باش ما يتحرقش، حركوا طنجرتنا. خليو اللحم يخوج دقيقتين 3 ونكملوا بقية المراحل. تشوفوا دقيقتين 3 حتى يخوج، يتشرب الفحات ويتقلى شوية مع البصل. قلى اللحم مع البصل كما تشوفوا. توا باش نزيدوا طماطم الفرشكة، قصيتهم انا كعبتين طماطم كما تشوفوا، باش نزيدها نحركها بالقدا، خليها شويه طماطم تتقلى شويه دقيقتين هكاكا. خليت شويه طماطم. توا باش نزيدوا طماطم الحكه، طماط كونسونطري، طماطم المعجونه، قلت لكم زوز مغارف باهين،
قبابين، مغرفة الهريسة، مغرفة صغيرة هريسة، حركوا خلوهم مع بعضهم. مادام الطماطم صيبت ماها باش نزيد مغرفة البابريكا، الفلفل الزينة، خلط بالكدا. كان ما عندكمش طماطم فرشكة زيدوا شوية ماء قبل ما تحطوا البابريكا باش ما يتحرقش، حلهم بالكدا، نخليها تتقلى كيف دقيقتين اخرين. نحطوا وريقتين الرند، فو دو لوريي، وريقتين رند، خليهم يتقليو. توا باش نقص سنينات الثوم لي 3 كوس داي. انا نحب نقصهم ديريكتومون، تحبوا تقصوهم ولا فولي زيكرازي وتحطوهم. قصهم هكا جويدين بالكل. الفحات الكل حطيناهم توا احنا، خليو شويه باش نزيدوا شويه ماء. تو باش نزيدوا شويه ماء مكلي الماء اللي نصمتوا فيه في الحمص شويه. باش تحل كل شيء. نزيدوا شويه اخر، نبعدوا شويه على اللحم، مقدار كاس ماء، خليوها تتقلى دقيقتين 3. عند هكاك 5 دقائق الطماطم تتقلى مع لفاحاتها، مع اللحم مع اللفاحات. توا باش نغموا اللحم بالماء السخون باش يطيب شويه، نمرقوا شويه معناها، جوست باش نغموا اللحم، نمرقوش برشا. هكاكا مقدار 2 كيسان هكاكا ماء حتى لين يتغمل اللحم. وتوا نغطيو عليه نخليوه ربع ساعة يطيب ولا 4 دراج، ونمشيو نحطو الماء اللي باش نفوروا عليه النواصر. حطيت الماء اللي باش نفور عليه النواصر متاعنا، خليه يغلي. وتوا باش نمشي نبثبث النواصر بالزيت. هذه النواصر متاعنا فرغتها في الشقالة باش نحط لها شطر مغرفة الملح، ونحط لها شوية زيت، شطر فنجان لا محالة زيت، لازمها خاطر تتبثبث بالكدا، يلزم الزيت يوصل كل كعبة معناها. خلط بالكدا هكا، كيما هكا. الشقالة شايحة مش ما فيهاش زيت، اما نشوفوا في الكعب الكل يلقوا معناها وصل الزيت للكعبات الكل كيف هكا، مزيتين الكل كعباتنا. دونك خليها ترتاح حتى لين البخار يخرج من المقفول، الماء يغلي معناها. الماء قاعد يفور. توا باش نحط النواصر متاعي، خليها تفور، نغطيها
اللحم عنده 20 دقيقة يطيب كما شفتوا. باش نقرصو يتقرص. دونك باش نمرق ديما نمرق بالماء السخون، ما نمرقش برشا. الصلصه راهي نتاع النواصر ما بين الصلصه نتاع المقرونه والصلصه نتاع الكسكسي. دونك هاكا شطر طنجره للشطر خليها تغلي دريج وباش نحط لها السفناريه. ديما ما نساوش نحركو، تفقدوا ديما طنجرتنا ونحركو. توا باش نحط زوز عروق السفناريه قشرتهم وشللتهم، خليوهم شويه ونخلطوا عليهم البطاطا. نمشي توا نتفقد النواصر اللي تفور، تفقدوها حركوها بالكدا ونزيدوها شويه قبل ما نسقيوها. توا باش ناخذوا شويه ماء سخون ملي نفور بيه، مقدار كاس صغير باش نسقي بيه النواصر. ونخلطها كيف هكا، ونخليها ترجع تطيب هكاكا ربيع ساعة تتفور، ونرجع لها نسقيها كل ربع ساعة نتفقدها ونسقيها. توا باش نحط البطاطا تطيب. البطاطا انا ما نقصهاش، نحطها كعب ومن بعد نقص في سنين على قد افراد العائلة، ولا في كل كعبة في سنين. خليها توا تطيب البطاطا ونمشي نتفقد النواصر اللي تفور. نفقدوا النواصر اللي تفور نشوفوها كان طرات شويه، خاطر هي نواصر السوق هذه كان طرات شويه، نوليو نسقيوها المره هذه من المرقه نتاعنا، ما نسقيوش، ما عادش نسقيو بالماء، مرتين الجايين نسقيو بالمرقه. دونك طرات شويه كما تشوفوا فيها. نولي نهز لوش هكاكا من المرقه نتاعي ونسقي. اللوش هذايا صغير، دونك نهز 2 لوش، نخلط بالكدا، نخلطها بالكدا ونعاود نغطيها ونخليها تفور. هيك بذرت هي ديجا، خليها توا. الحمص نتاعنا طاب هاكا نشح في الماء نتاعو، دونك باش نحطو في المرقه وانا طوندون طيب البطاطا. توا باش نسقي بوغ لا دوزيام فوا، للمره الثانيه باش نسقي بالمرقه خاطر قريب تطيب النواصر، ومن بعد باش نحطها في البلاطو اللي باش نحطو في الفور. باش ناخذ لوش مرقه ونسقي كيف ما هكا. اللوش هذيا راهي صغيره بالكل كيف هكاكا، ونحرك. خليها شويه هكاكا ميم با دريجين تكون سافا، خاطر ما يلزمهاش تتهرب باش ندخلها تتجمر في الفور. وتوا باش نحل الفور نتاعي على 180 دوغري، على 180 درجه، باش نجمر فيه من بعد باش نخليه يسخن، معناها باش نجمر فيه النواصر. طابت النواصر نتاعنا تفورت، توا باش نحطها في البيركس اللي باش نجمرها فيه. طفي الغاز هذايا باش نفرغ النواصر في البيركس اللي باش يمشي للفور. وتوا باش نحط مغرفه سمن صغيره باش نحل فيها النواصر وتعطيها نكهه بنينه كما تشوفوا. مغرفه صغيره متكثروش
وانا طوندون حتى لين البطاطا تكمل الطيب. وما تنساوش اللي انا حطيت الفور يسخن. نتفقدوا توا البطاطا. الاخرى صافا. توا باش نحط الفلفل، جرينات الفلفل 5 دقائق وتكون طابت الصوص. كالعادة نشقوه الفلفل ونثبتوا فيه من داخل. نشقوا القرن الثاني كيف ثبتوا فيه من داخل. خليوه ياخد ريج هكا. ومن بعد باش نسقيه وندخلوا للفور. الفلفل ما نخليوش حتى يتهرى هكاكا صافا. المفيد يخرج المطعم نتاعو في الصوص. توا عندي شويه فلفل اكحل فغي باش نرشو هكا. الريحه بنينه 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 ما نحكي لكمش. طب طفي الغاز ونسقي. باش نطلع الساعه اللحم والخضره. هذه هي. ومن بعد توا باش نسقي بالكسكاس. نحطو توا الصوص نتاعنا. باش نخليو الحمص هاكا. الحمص صفيتها الكل. توا نخلطها باش نحطها تتجمر توا في الفور 15 مينوت 10 مينوت. حتى تتجمر 10 دقائق حتى 15 دقيقة. باش خرجتها النواصر من الفور كما تشوفوا شاحت بالقدا كل كعبة وحدها هيك. قعدت 15 دقيقة في الفور تتجمر. توا باش نحط لها الحمص نتاعها. ونحط لها اللحم والخضرة، بطاطا، سفناريا، قرون الفلفل. هذه هي النواصر المفورة والمجمرة بالحم العلوش كما تشوفوا. ريحة بنينة بنينة على الاخر. كان عجبتكم جربوها، وكان عندكم اي سوجستيون قولوها لي، وان شاء الله تجربوها وتاكلوا بالصحة. بسلامة.